Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, غنحاولوا نشرحوا ونعرفوا des nomenclatures ou des noms ou des termes ديال plusieurs outillages اللي كنخدموا بهم في الماسونري وسيرتو في الكونستركسيون اللي حنا ديجا كنجهلوهم وما عرفنيش لي نون ديالهم ديفون لي سبيسياليست. باش كنبغيو نهضروا مع دي جون بروفيسيونيل ما عارفينش حشومه نقولوا لهم بالا فاس ما كتجيش. غنبداو ان شاء الله. بروميير تيرم هو هذا اللي كتشوفوا هنايا، كنقولوا ليه حنا الراس ديال الفاس سميتو بيوش اون فرونسي. بيوش كتكون فيه 2.5 كيلوغرام حتى 3 كيلوغرام. بالنسبه لهذه اللي كنشوفوا هنايا هي لا طيط ديال لابيل ديال البالا بال. بالنسبه لهنايا هاد الكرماطه اللي كنقولوا ليه كرماطه اون تيرم دو شونتي هو لوج دو ماسون. هذا صو دو ماسون، سطل صو دو ماسون. هادو لي غو ديال البغوات، هادي لا بغوات. هادو لي بيغان، هادو سو سون دي متر. هادو دي غولات اللي كيكون فيهم كبار 10 متر و 50 متر. دي غولات لي متر 2 متر حتى 5 متر. هادو لي كوب بولون. لي سيزاي هما لي كوب بولون، لو تيرم بروفيسيونيل ديالهم كوب بولون كيقطع لي بولون. هادو سو سون دي ترويال، هما الملاسه اللي كنقولوا دي ترويال. هذا ماسيط صغيره، الكبيره هي لاماس. هذا المارطو سون دي مارطو، ماسيط دي ماسيط. هادو دي كوردو، هادو هما دي كوردو لي كوردكس. هادو غرانيتوز اللي كيدير روستيك في الحيط. هذا هو الغوشارج ديالها اللي كيكون الوسط ديالها. هادو دي فيسيل هما البطره. تريال دي جون دو تريال دي طالوش. هذا نيفو دو هو ميزان الماء سميتو لو نيفو دو. هادو النيفو بلومب ديال ميزان الخيط، هذا هو اللي كيكون لتحت لو نيفو بلومب ماسون. هادو لي كوب كارو ديال الزليج، لي ماشين ديال لي كوب باش كنقطعوا الزليج. هادو لي كوب كارو، هذا هو اللي كيضغط لينا الزليج باش ما يتهرسش، كيخطو باش كيشد كيولي نيفو. هذا كوب كارو حتى هو كنهرسو فيه الزليج. هذا بوس كاغي هو اللي كنديرو به الماستيك. هذا لي كوب، هادو لي كارو لي بلوس ديال الزليج باش كيخلي لي سباسمون، كيحترم لي سباسمون ديال الزليجه والزليجه لي فيد. لي بيستولي ديال السيليكون سو سون دي بيستولي ديال السيليكون. هادو بلاطوار ديال القبص سو سون دي بلاطوار. هادو دي غراتوار كنحكو بهم شي حاجه خرشه في الحيط قبل ما نصبغو ولا قبل ما نديرو لوندوي. سو سون دي غراتوار. دي الكوتشيه ديال المرطوب ديال لاندوي ديال الصباغه. كوتشيه سميتها اون فرونسي كوتشيه. هادو دي بانسو. هادو سو سون دي رولو اون ايبونج، رولو اون شيفون، رولو دو بانتور. سو سون دي بروس ميتاليك باش كنحكو شي حاجه خرشه. بيرسوز لي فيسوز. هذا سيتان بيرسوز بوشة ماركه معروفه. فيسوز بيرسوز ا بيرسيسيون. هذه مولوز ماشي ليمون، مولوز. هذه صوتوز كتحك لينا الرخام وكتحك لنا بزاف د الحوايج الزليج الا كان خرج. هادو دي مولوز بيرسوز. لام صوتوز، لام ديال المنشار. هادو دي كومبريسور. هادو لي بالون اونتي بيلي، لي بالون بومب كنديروهم من بعد البومب فاش كنبغيو نديرو شي بير كنديروه ضروري باش تحافظ لينا على البومبا باش ما تحرقش. كدير لنا ليكيليبر دو بريسيون. هذا المانومتر ديال الديبي. هادو لي سي ابوا. لي مارطو مينويزري، لي مارطو. سيزو هذا هو اللي كنقشو به سون دي سيزو. ايكير دو مينويزري هذا هو اللي كيدير لنا ليكير يخلي داكشي متعامل. هادو سون دي بانس ا غاز، سون دي كلي ا غريف. بور لو جارديناج غنشوفو التيو. بور لا سيكوريتي لي جيلي دو بروتيكسيون، جو دو بروتيكسيون اللي فيه ستوب بروي، ولي ماسك ولي لونيت، لي ماسك ا سودي، لي كاسك دو بروتيكسيون، لي غون، كلي ا موليت، كلي جينيرو، بالون هما اللي كنخدمو بها في غرو ولا كنبغيو نهزو بها شي حاجه. لي بالون كلي ا بيب هما اللي كلي ا بيب. الكترود دو سودور، ديك الباغيت ديال السودور. دا بوست سودور. لي شاليمون تيو بليس كيت، هذا سميتو كيت شاليمون ولا لي تيب دي شاليمون. لي ديسك مولوز ديال الرخام ديال ديسك ديامون. وهذا ديسك ديامون. ديسك ديال المارب، ديسك فيبر. هذا ديسك دو مارب. سانغوبان هو الكارت الحرش. سانغوبان بابي. لي تيب دو كول دو بي في سي، كول بلون. ولا لي تيو ا غاز. لي موستيكار اغرياج. الموستيكار هو ديال الناموس باش ما نخليش الشني ولا الناموس يدخل. هادو لي باكيت، هادو لي بالي شونتي يديرو بهم نيطواياج. هادو لي كول دو بي في سي. هادو بور ليليكتريسيتي نشوفو الكابل سوق في لي سي بي اس والديسكريبتيف كنلقاو هاد لي نون هادو. دابا نعرفوهم كي دايرين. هادو لو كابل سوق كيكون ديال 2 فوا 1، 2 فوا 1,5، 2 فوا 2,5. بالنسبه للكابل U500V كيكون 1,5 2,5. هادو لي ديامتر 6 10. هذا تيب اورانج، تيب انلي. هذا
كابوتين هما لي ديمونسيون 2 فوا 0.75 2 فوا 1 2 فوا 1.5 2 فوا 2.5. هذا لو كوفري، هذا لي تيب اورانج انلي. وتيب اورانج هذا كيكون انلي طوغ صادي، كيكون حرش نديرو بهم تيراج كابل.